حيفتتح الأسبوع القادم إن شاء الله المعرض الجماعي السنوي الثاني عشر الذي تنظمه جماعة الفنون التشكيلية، وذلك بنادي الفنون بمركز الخدمة الاجتماعية بالقطيف. المعرض سيضم إبداعات 70 فنانا وفنانة من المملكة والبحرين وقطر والسودان والعراق وفلسطين وأيضا مصر. لمزيد من التفاصيل حول هذا المعرض ينضم معنا رئيس جماعة الفنون التشكيلية والفنان التشكيلي محمد الحمران. صباحك ألوان. إن شاء الله. صباحكم ألوان. سعيدة بوجودك معنا. كان المفروض أن المعرض يفتتح هذه الأيام، لكن نظرا لظروف طارئة حالت أنه تأجل. يعني خلينا نتكلم بداية أستاذ محمد عن جماعتكم، هذه الجماعة اللي تأسست تقريبا منذ 32 عام. إيش المأمول منها ومنكم كفنانين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا أنا في البداية أشكركم على استضافتكم، وهذه فرصة اتيحت لنا طبعا عشان نوضح للمحبين بشكل أكبر عن الجماعة هذه اللي تأسست تقريبا ما يقارب 32 عام. طبعا في البداية كانت بداية بسيطة، فنانين قلة، لكن كانوا بجد يعني ذو جدارة بأنهم أصروا أن المسيرة تتواصل من تقريبا 25 فنان إلى تقريبا الآن ما يقارب 300 فنان تشكيلي منضم بعضويته معنا في الجماعة. جميل. طبعا المتأمل في الجماعة أتوقع أن شاء الله تحقق، ونأمل في الكثير في السنوات القادمة إن شاء الله، بأن احنا فعلا وصلنا أن احنا نوصل إلى ما يقارب 300 عضو في الجماعة. والحمد لله رب العالمين. طبعا توسعنا أكثر بالأنشطة اللي قاعدين نقدمها، وهذا أدى إلى انتشارنا حتى خليجيا وعربيا. فصاروا الفنانين طبعا من دواعي سرورهم أنهم ينضموا معنا، وهذا اللي حصل معنا في معرضنا السنة هذه. طيب الفنانين والمهتمين بزيارتكم في كل عام يسألون إيش الجديد والمستحدث في معرض هذا العام، وإيش الأهداف اللي ودكم تحققوها فيه؟ طبعا المعروف عن المعرض الجماعي السنوي اللي بتقيم الجماعة أنه هو خاص للأعضاء المنتسبين إلى الجماعة. بس الجميل في المعرض هذا أن احنا استقطبنا أصدقاء فنانين من دول خليجية ودول عربية، وهذا كان اللي يميز المعرض السنة هذه. يعني دائما أستاذ محمد المعارض هذه تحصد عدد قليل من الزوار، لكن أنتم على هامش المعارض اللي فاتت أقمتوا بعض الورش العمل وأيضا الجلسات النقدية. مثل هذه الورش العمل هل ممكن تعتقد أن هي حتحصد مجموعة من الزوار والمهتمين في هذا المجال؟ أخت حوراء، خليني أختلف معك في بداية السؤال. إن إحنا بنسوي الجلسات النقدية أو القراءات حق المعارض، هي بالعكس هي إجت بإلحاح من الجمهور، بإلحاح من الفنانين، رغبة منهم بأن تكون مرافقة لمعارضنا، تكون في جلسات نقدية وفي قراءة للأعمال علشان تعمل فائدة للجمهور وللفنانين بشكل عام. فطبعا أنا أتوقع أنه تتميز منطقتنا وتتميز معارضنا أن فيها حقبة كبيرة من المثقفين، من المتلقين الجيدين اللي صارت عندهم ثقافة بصرية، وصاروا ينتظروا سنويا المعرض الجماعي السنوي هذا، والدليل الإقبال اللي قاعدين نشوفه سنويا في تزايد. طيب مع كثرة الفنانين التشكيليين والمواقع الإلكترونية اللي خصصت لإبراز هذه المواهب الشابة، هل تعتقد أن هناك حركة نقدية تواكب إبداعات هذول الشباب؟ وخلينا نكون صريحين في ذي النقطة بالذات. احنا طبعا كنا نتمنى ان تكون في قراءات لنقاد بشكل مختلف عن اللي قاعد يصير الحين. للاسف احنا بنواجه احيانا ناقد ممكن يلقي ما عنده على فنان ممكن يكون مبتدئ،
فهذه بتكون له صدمة، يعني ما بكون هذا النقد محفز للفنان. يعني هو يفترض أن الناقد بيراعي المسألة، مسألة أن هذا الفنان فنان مخضرم، فنان ذا خبرة، على حسب يعني منو الفنان اللي قدامه. علشان طيب يعني أبغى أسأل سؤال، تعتقد أن مثل هذه النقد سواء كان يعني قوي أو كان يعني محفز ما يمكن أنه يطور من خبرة هذا الفنان حتى لو كان مبتدئ أو يعلمه من أخطائه؟ هنا في نقطتين. طبعا أول حاجة احنا ما بختلف معك أن احنا بحاجة ماسة للناقد أنه يكون موجود، ومستحيل ما يكون بنستفيد منه او بكون له فائده، بس احنا خوفا من رده الفعل الى الفنان اللي بيسمع النقد. احيانا بيعتقد الفنان للاسف حتى لو كان مبتدئ او غير مبتدئ ان النقد هذا موجه له بشكل مباشر، ودائما الفنانين خليني اقول لك دائما الفنانين يعني يملكون حس رهيف. نعم وبالذات الفنانات. ايوه للاسف يمكن ما يتقبلون هالشيء. انا هذه فرصه انه الفنان او الفنانه لما يسمع الناقد ياخذ الشيء اللي يحس انه ممكن يكون دعم له، دعم بخليه يتقدم بشكل اكبر. الشيء اذا كان نقد ما يمسه لا يسوقه الى نفسه. فيا ريت اتمنى من الفنانين والفنانات يخفوا من مساله الحس الفني المرهف لدرجه انه هو ممكن يحبط. طيب ما ادري اذا المخرج جهز لنا ماده، خلونا ننتقل نشوف بعض الورش العمل اللي اقيمت على هامش معرض العام الماضي 2010 وراجعين لكم. أنا أعتقد محمد بعد مثل هذه الورش العمل هي اللي توصل الفنان مع الجمهور، هذه لها يعني إيجابية كبيرة. أكثر حاجة الجمهور بيتفاعل معها هي الورش المباشرة، يتفاعل معها بشكل كبير. وإحنا نحاول نركز عليها. في عندنا ورشة في الفيديو. يعني كنت أتكلم مع أستاذ محمد وإحنا طلعنا هذا الفاصل أن أنا كثير تجذبني مثل هذه الورش العمل المباشرة، فهو كان يقول بالفعل يعني أن فيها تفاعل كبير. وتعتقد محمد مثل هذه الورش إحنا ما كنا نشوفها أول، لكن من بعد ما أنتم فعلتوها تعتقد أن هي أوصلت الثقافة البصرية لأكبر عدد من أفراد المجتمع؟ طبعا الورش المباشرة هذه كانت تجربة جميلة جدا. احنا لما قدمناها للجمهور يمكن كانت في البداية باستحياء من الفنانين، بس لما شفنا التفاعل الكبير جدا من الجمهور هو اللي خلانا ان احنا نفكر فيها في المرات القادمة وان احنا نطورها وان احنا نخليها مكثفة ونخلي عدد الفنانين اللي يشتغلوا ممكن يكونوا مختلفين، واحد بيرسم بالفحم، واحد بالالوان الزيتيه، واحد بالاكريل. مثل ما شفنا في هذه الورشه. اذا المخرج يستعرض لنا بعض اللقطات اذا تحب تعلق عليها استاذ محمد. ممكن. فهذه من الورش العمل اللي مثل ما نوهت كانت في العام الماضي. نعم. ايش كان ابرزها يعني غير الفحم، الرسم على الفحم؟ هل كان في مدارس اخرى طرحت كورش عمل للجمهور؟ نعم، هو طبعا كان طبعا في نفس الورشه هذه كان في فنانين بيرسموا بشكل مباشر بخامه الاكريليك، في كمان رسامي الكاريكاتير، كان في فنانين كاريكاتير بيرسموا الجمهور والاطفال بشكل مباشر. هذا طبعا لقى استحسان الحضور في المهرجان. وفي نفس الوقت طبعا انه كان في اطفال
او عوائل جايبين اطفالهم قاعدين، وهذه اللي احنا نشوفها يعني في هذه في اللقطات، اطفال مع عوائلهم جايبين معاهم كراسات، يعني شوفوا يبغون